السلام عليكم، مرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نحكيو على مباراة المنتخب الإيطالي ضد المنتخب الكرواتي. المنتخب الإيطالي تقريبا عدى أحسن مباراة ليه في دور المجموعات، قدم مستوى ممتاز جدا وخلق العديد من الفرص، لكن يعني طوال المباراة الكرة يعني لم الحظ لم يحالف، وفي الدقيقة تقريبا 98 سجل الهدف اللي ترشح به الدور الثمن-نهائي من كأس الأمم الأوروبية. المنتخب الكرواتي صراحة يعني في اليورو هذا ما تعودناش نشوف المنتخب الكرواتي بهذا الضعف، يعني بهذه الشخصية، يعني خاصة شخصية يعني شخصية الفاشل. مستوى فني فقير مستوى فني فقير ضد اسبانيا وضد البانيا، واليوم شفناه حتى ولو انه سجل هدف ما كانش منتخب يعني يستحق الربح صراحه. المنتخب الكرواتي نهايه جيل، في حاجه انه يجدد الفريق ويشوف يعني لاعبين من يعني لاعبين ممتازين قادرين يقدموا الاضافه للمنتخب الكرواتي. باش نشوفوه في كاس العالم 2026 بروح جديده، فريق جديد بدم جديد. بالنسبه للمنتخب الاسباني انتصر على المنتخب الالباني بنتيجه هدف مقابل 0. المنتخب الاسباني يلعب بالتشكيله الثانيه كالعاده، يعني 3-3. اسبانيا نفس اللعب، نفس حجم اللعب، الكره الجميله تيكي تاكا. اسبانيا يبقى ابرز المرشحين للفوز باليورو هذا، وبدرجه اقل المنتخب البرتغالي والمنتخب الفرنسي. بالنسبه للمباريات الغد ان شاء الله تشوفوا ردة فعل جديدة على الفيديوهات ان شاء الله. ان شاء الله. بالنسبة للمنتخب الألماني يوم أمس لاحظنا أنه في أول مواجهة ضد منتخب محترم، ضد منتخب يعني يلعب كرة جميلة وسريعة اللي هو المنتخب السويسري، صعوبات كبيرة وكبيرة جدا للمنتخب الألماني، والتعادل يعني كان جاء في الدقيقة الأخيرة تقريبا نفس الشيء يعني المنتخب الألماني بعد يعني أن ما كان المنتخب السويسري متقدم بالنتيجة طوال المباراة. هل ترى أن المنتخب الألماني لا يزال مرشح بارز لنيل البطولة أو لا؟ وعلى حسب يعني المردود المنتخب الألماني ضد المنتخب السويسري، فإنه لا يستحق نتيجة تعادل. مباراة يعني ممكن سويسرا كانت تستحق الفوز، والآخر دقيقة المنتخب السويسري فاز بالمباراة وقدم كرة جميلة، لكن المنتخب الألماني حاليا مازال الحكم عليه صعيب. يعني ما نجموش نقولوا انه سيكون البطل، لكن ممكن يوصل لنصف النهائي. نصف النهائي اقرب حاجه، لكن لو واجه المنتخب الاسباني والمنتخب البرتغالي او المنتخب الفرنسي فانه مصيره يكون يعني الانسحاب. شكرا احمد، وان شاء الله يشاهدونا ان شاء الله المتابعين في تحليل وفي ردود فعل عن المباريات القادمه ان شاء الله. شكرا ان شاء الله.